أيها الحضور الكريم، معالي الوزراء ومعالي الوزير زياد بارود، برجاني هو وقلعة، برج قامة مركوز رمحا، صليب المحتد ثابت الأصل، لا تزعزعه هوج الرياح ولا تلويه عاتية العواصف، وبرج هامة شامخ أرزن، جذعه صخر وطن عريق وفرعه وارف يظلل السماء، جار سدرة المنتهى، فإذا الله في استواء عرشه يبارك ويوشحه، زرد الحق على شهامة وعظيم إباء. أما القلعة فحصن كلم، شعلة فوق الجبل، رؤى من كتاب البيان، ترفع منارات تزنر آفاقا، فلا قنن تعلوها ولا أعلام، وحده علم الأرز يرفرف في رواق الجنة، والفردوس قد ائتزرت باخضرار لبنان، والختن أنيق مهيب، لسانه سحر عجيب، والقلم معه يجري فتيقا، قل شلالات نبع يهدودر نطحا ونطخا من أبجدية عذراء، تخطف الختن والذرية سلالة نجباء أبطال، والعرس مهرجان بلاغة، والحفل شعب قد قد من صدور جبابرة، ما هانوا وما لانوا لربهم، وحده خضعوا وللبنان دانوا. لبناني الخلق والخلق، لبناني الخلق والخلق، والهوية أرزية النجار، لا هزينة ولا ذمية، بل صريحة شريفة، وأما المشرقية فيه فعربية راسخة في التأريخ، واليعربية لبنانية خالصة على علمانية مؤمنة ومارونية منفتحة ذات رسالة وطنية حضارية. إرث مارون هي تعمدت بالميرون، ومن زيت المشرق مسحت جبينها، فإذا الكتاب ميثاق عهد وبراءة ضمير، والقلب صن العقل، صدق سيرة ورجاحة رأي، وحمل صليبه ومشى، وزحلة ربيبة كرم وعين ونهر، وذراعها رماحة، والحنجرة شعر، والندى من راحتيها خمر، والسكر عبقرية، والمحافظ يحوش الفتيان، والبقاع مرمحه وميدانه، قل بعل بك تقبل جبينه العالي، وراشي تمد للمصافحة سلاما، وحرمون يرنو شامخا، وقد عانقت المآذن القباب، حي على الصلاة، فإذا تجويد وترتيل، والبقاع كاتدرائية ومسجد، وأربعمائة وعشرون عاما أو أربعمائة وعشرون يوما من تأريخه ملحمة بطولة وصمود، والإمام الأوزاعي يعانق الشيخ والمطران، والمحافظ خطيب يقرأ الإنجيل ويجود القرآن، والحكمة تاج العقل. وقد خرج يونس، وقد خرج يونس من جوف الحوت سالما مظفرا، وهو في وادي زحلة كموسى أمام العليقة، وقد خلع نعليه فإنه بالوادي المقدس طوى. لزحلة كان
بل للبقاع باتساعه وامتداده، بل للبنان بعزه ورمزه وشعبه. جار صادق مع الجار هو، راسخ في الوطنية، معاند في السيادة، ومخلص في المسؤولية. وكتابه 420 يوما في البقاع، مطالعة استحقاق وشهادة تقدير. إذا عز التقدير هذا الكتاب وصاحبه في سبيل لبنان ومن أجل لبنان. وحده الفلاح، وحده الفلاح الجبلي ذو البيدر السخي، خليق أن يكون صاحب سلطان. ويا دياب يونس، لقد شهدت وشاهدت، وللشهادة دفعت ثمنا، ولبنان ترخص في سبيله الغوالي، وقد فعلت ورفعت عمود نار. فلتبقى الشعلة في قبضتك وهاجة، وشد الوتر ثق لم ينقطع، وارمي التنين فعروس لبنان بانتظارك. حياك الله.